انا كانوا كيعرفوني ميليتير في الخدمه ديالي، كنفيق في 5 د الصباح باش كنمشي سيدي رحال وكنرجع باش ندخل مع 10 للمدرسه نقرا، وما بين 12 و 2 كنمشي نجمع الجلد ديال الحوت من لي ريستورون، ومع 6 ديال العشيه كنمشي لي غيونيون ديالي كنرجع حتى ل 10 11 د الليل، ونرجع في الليل لي زيد سورتو كلي زيد كانت ايزولي. انا والديا كنقولوا لي حبسي داكشي، هادشي تاثر لك على قرايتك. قلت لهم صافي سي بون نحبسو. انا ما حبستوش، انا بقيت خدامه عليه. نوال العلاوي، مقاوله اجتماعيه، مجاجيل الاسماك، واليوم نقول لكم كي درت ليها. كنا كنديرو دي سورتي تيران، كنمشي بزاف جوي سيدي رحال، سي بلو بريسيسامون البراهمه، واحد الدوار تمايا، وكنشوف شنو هما المشاكل اللي كاينين عند الناس. لقيت كاينين جوج د المشاكل اللي كبار بزاف، اللي هي لي ديشي في المريصه ديال سيدي رحال اللي كيعطيو الريحه. اون ديكوفير كو هذا الشيء راه ما كاينش غير في سيدي رحال، راه المغرب كامل الزبل الحوت في المرسى راه كيعطي ريحه خايبه. العيالات ديال ديك البلاصه اللي كانوا كينقيو شوك البحر وكياخذوا النوا ديالو كيبيعوها، هما كيخدموا خنشه كبيره ديال شوك البحر باش يجمعوا كيلو ديال النوا اللي كيبيعوه ب 60 درهم. دوكو كانت شي حاجه اللي انا اكسبتابل بالنسبه ليا وليكيب ديالي. هي فين بديت كنقلب على دي سوليوشن، وجي لونسي سي سكين، اننا كناخذوا الجلده ديال الحوت اللي ديجا مرميه، كنديروا لها لو ريسيكلاج ديالها، كنخدموا بدي بلانط وكنقادوا الجلد. هذوك العيالات هما اللي كيخدموه. دوكو كنبدلوا هذاك الخدمه ديالهم بخدمه اخرى اللي هي ماشي صعيبه وماشي دونجوز، حيت الاخر راه كيقدر يدير حتى دي كونسير. خديت واحد الجوج جلدات درتهم في واحد البلاستيكه ورجعت بهم لي زيت، رجعت بقيت كندير لي تيست ديالي في لا شامبر حتى خرجت ان كوير. حيت خرجت لو كوير كان باقي كيتهرس، بقى فيه الريحه، باقي فيه بزاف ديال لي بروبليم. كنت نمشي نسول جدتي الله يرحمها اشنو كديروا في الجلد، اشنو كديروا في الصوفه، اشنو كدير. فريمون الناس الكبار كاملين اللي كنعرف، جداتي، جارتنا، كنسقسيهم. فريمون جي تو تيستي حتى لدرجه انني كناكل شي حاجه كنقول يا هذه تقدر تنفع، كنتيستيها. حتى لو جوغ اللي بدا لو كوير كيبانوا لي تريت كاركتير ديالو، ما كيتقطع، ما كيتهرس، تري ريزيستون، ما فيه لا ريحه لا والو. والحمد لله كاع لي بروف اللي قراوني، الناس ديال لا تانتور، الناس ديال لا فيلاتور، الناس ديال لو تيساج، كلهم عاونوني. جو تروف كو هذيك لا ريسيت اللي انايا خدمتها سيتي با لو فروي ديال هي داكشي اللي انا تيستيت، مي سيتي لو فروي ديال بزاف ديال الناس اللي تعاونوا. D'abord pour l'instant, j'ai breveté la nouvelle recette, le nouveau process ديال le tannage à sec. On a lancé واحد la machine qui fait du tannage à sec. كنخدموا بلا ما juste 5% ديال الماء اللي كيتستعمل في les autres types de tannage. حيت le besoin هو اللي كيقاد لا ماشين. حنا à l'époque on avait besoin d'une machine اللي elle fait ça et ça. قادينا هذيك لا ماشين، après تزادنا le besoin ديال اننا كنستعملوا بزاف ديال الماء، حنا ما قادينش نخلصوا une grande facture. Du coup on diminue بشويه بشويه. صافي بدينا كنزيدوا دي كاركتيرستيك مع ناس اللي بساط بزاف، دي زيتودون اللي كيعاونونا. كلشي تقاد في المغرب، كلشي د لا كونسيبسيون ديال الناس د المغرب. ان فيت لا كونسيبسيون ديالي اون بارتناريا افيك واحد لي زارتيزان، حداده، نجاره اكسيتيرا، وقاديناها. J'ai passé un stage في une tannerie في كازا ديال الجلد افيك الريحه في دار الدباغ. جو سوي لا سيل في اللي كاينه في لا برودكسيون لتحت مع الخدامه، تعلمت منهم بزاف ديال الحوايج. اول حاجه قوالب ديال الخدامه، كيفاش كيجي الجلد، كيفاش هي لاشين كيفاش كتكون، باش حتى انايا غدا الا غندير اون تانغي كنفهم لاشين كيفاش خصها دوز. انا حتى ساليت قرايتي عاد فهمت ان لو ستاج الاولاني سي ستاج اوفريي، خصك تخدم بحالك بحال اي خدام عادي جدا في هذيك لا سوسيتي. ما تقولش انا انجينيور، انا ماركتور، انا يا ماستر، انا شنو، لا ما نخدمش اوفريي. ستاج ثاني سي ستاج دابليكاسيون تكنيسيان، تخدم مع لي تكنيسيان، شوفوا واش كيديروا، يعطيوك الخدمه، عرفت شنو يعطيوك خدمتهم، يمشيو هما يجلسوا يرتاحوا، سي بينيفيك بور توا اكثر من اللي هما، حيت انت اللي كتعلم. ما تحاولش توري حنتي ديك لا انا كنعرف من لا بروميير اني قرينا نو. داكشي اللي قريتي خليه، ماشي تجي لعند لا سوسيتي وتقول لهم لا راه هادشي ماشي بصح، هادشي راه ما خصوش يكون بحال هكا حيت حنا قرينا. حيت هادوك اللي عايشين البراتيك ماشي في المدرسه كنقراو غير تيوريك، والتيوريك كيتادابتا باش يحقق لنا واحد الريزولطا مزيان للبراتيك. وقعوا دي سوسي مع ليكيب ديالي حيت بغيت نحل الشركه. كان معايا واحد الولد، ديك لا ديفيرونس لا انت بنت لا انت ولد، الولد غيكونسيو حيت انت ما. اي لو بروبليم سي كو كانوا ناس
اللي كنحترمهم وكيقولوا لي ماشي مشكل راه حيت هو راجل. هذاك لو بوين جونغ راه باقي عندنا، باقي عند الناس المثقفين اللي تنقول الناس اللي قاريين، اللي انا ما كنتش كنتوقع انه كاين. انا قلت لا، انا تعذبت على هذا البروجي، صرفت عليه من جيبي، درت انورمون ديفور بور سا. دوكو هذا البروجي انا اللي غنقيديه. هذاك السكسيزم حسيت به مع جوج الناس اخرين، مع الحواته. سورتو كاين واحد المارشي في كازا البنات ما عندهمش الحق يدخلوا ليه، سي انتردي بور لي فام باش انهم يدخلوا لهذاك المارشي ديال الحوت. حسيت بها عاوتاني مع لي زارتيزان اللي كنت نخدم معاهم في الاول، دو تال فاسون كيشوفك اصلا صغيره وبنت وكتقول ليه لا هذه ماشي هي هذاك، لا هاد لا كاليتي سي با سا، انا ما بغيتش هادي. تقول لك واش توريني خدمتي، واش ما كتفكرش بنتي تزوج؟ سير بنتي ارتاحي، والمراه هي بلاصتها هي دارها. بداو كيفهموا ان بنت تقدر تخدم معاهم وسي با غراف، وتقدر تخدم حتى ل 10 د الليل حتى ل 11 د الليل وما عندهاش مشكل. دونك بحال هذاك السكسيزم بدا كينقص. كانت لا بيريود ديال لا كوب 22 جافي با دو ستاند في لا كوب 22 تنقول لا راه هاد لا كوب 22 خصني نستافد منها. وخدمت واحد لا كوليكسيون اون بيتيت كوليكسيون ودرت اون باز دوني ديال لي اسوسياسيون اللي كاينين في لا كوب 22. ولقيت باغمي هذوك لي اسوسياسيون كاين اسوسياسيون فورام دو لانجينيور. انا جو لي كونتاكتي بوغ افوار اون بلاص في لو ستاند. مشيت تعرفت على السيده اللي كانت معايا، خليتها في لو ستاند، مشيت كندير على لي ستاند الاخرين حيت انا عارفه عندي هاد 3 جوغ خصني نخرج من هذاك لو ستاند. تما تلاقيت الناس ديال لونيون اوروبيه، وفي لا زون انوفاسيون كان واحد لو ستاند اللي ما كانش عامر، لا بيرسون اللي كانت فيه ما كانتش جات. دوكو مشيت وبروبوزيت عليهم لو تروك، قلت لهم انا اش كندير عندكم واحد لو ستاند خاوي اللي مولاه ما جاش، واش جو بو ليكسبلويتي؟ قالوا لي مرحبا. تما بدات ليستوار، حضرت لا جورني اندستريال، جي يو دي كوموند، تلاقيت مع الناس ديال لا فام اسوسياسيون ماروكان دي فام شيف دونتربريز اللي عطاوني ان اسباس في لي بيرو ديالهم. وتعلمت من واحد الناس اللي عمرني ننسى خيرهم، ايتيل هو اساويرا انوفيشن لاب كريي باغ او سي بي اللي كيخدم على الديفلوبمون ديال الصويره. في هذا ايتيل هذا تلاقيت مع ناس اللي خدامين في لو دومين، كيعطوني بزاف ديال لي كونساي، كانوا بحال كنمشي نسولهم، تعلمت منهم كيفاش نجير لونتربريز. كنخدم كنقلب على لي كوموند، بديت بشويه بشويه حتى الحمد لله دابا وليت ابلان طون في سيسكين. دابا حنا 15 في ليكيب اونتر لا جيستيون اي لا برودكسيون. عندي لو سيت سور كازا اي سور صويره، اون ترافاي سور ان سيت سور صافي. كانوا جاوني دي بروبوزيسيون ديال دي انفستيسور اللي حنا اون فا انفيستير، ولكن هذيك لا ديمونسيون سوسيال حيديها. نو، الا كنتي اليوم غادي تشد سيسكين باش انك تقتل لي بواسون غار وتاخذ لا بو ديالهم وتبيعها غاليه، نو اون با داكور. ما كنقتلوش لي بواسون بوغ افوار لي بو، وني كناخذو غير لي ديشي وكنخدموا دي فام اون سيتواسيون بريكار. ما تقولش لي وزين في وسط كازا في عين السبع، حنا كنخدموا في لي زون كوتيير، كنخدموا مع دي فام. تندير الدكتوراه ديالي في لاندستري دورابل، وهي كيفاش نرد اي اندستري اي سيكتور دورابل، كيفاش نفالوريزيو لي ديشي ديالو، نكريو بلوس دامبلوا ونكريو بلوس دو رونتابيليتي بور ديك لونتربريز. كان عندي لاكسي لي لابوغاتوار، عندي اكسي لواحد لو ريزو اللي هو كبير بزاف ديال الناس اللي مثقفين اللي يفهموا هذاك الشيء اللي كندير انايا ويعاونوني فيه. في ليزيد كاين بزاف ديال الكلاب، درت التياتر، درت اناكتوس، وكل واحد في هذاك الكلاب بدل فيا بزاف د الحاجات. باغ اكزومبل التياتر تعلمت انني نقدر نهضر قدام الناس حيت ما كنتش كنقدر، ميم انا اكسبوزي كنت نتبلوكا ما كنقدرش الهضره ما كتخرجش ليش. او ميم طون كنت ندير اناكتوس، كنت ندير لونتربرونيا سوسيال، وعجبني هذاك لو موند ديال جيستيون بروجي كي غندير ولا تشالنج اللي عندك. وفي هذوك اللحظات تعلمت شنو هي لونتربرونيا سوسيال. تسوقيش، ما تسمعيش الهضره، جاست دو ات. حطي ان بلان داكسيون ديالك، بداي تخدمي عليه، ما تسنايش ان شي واحد يقول لك برافو راه داكشي كديري زوين، حيت واحد النهار غيجي ويقول لك برافو. انا جابي واحد لا بيرسون من عائلتي اللي ما نقدرش نقول اللي تي كونتر ان البنت تقرا، اللي تي كونتر بزاف ديال الحوايج، مي ديرنييرمون تتقول لبنتها قراي باش تولي بحال نوال. ايزامتوش حيت واحد النهارات تي لا غيزون اللي بزاف لي فام في العائله ما كناش قرايتهم، ولكن اليوم تو دي برافو. حنا براسنا عندنا دي ديشي، وحنا براسنا بوغ لانستون اون اساي دو فوار، حيت لقينا كوم كوا لي ديشي اللي عندنا حنايا كيقدروا يتخدموا في لي فيرتيليزون. درتي بحساب الحشاش ديال المسامسه مساكن خلينا ليهم لي زوطخ شوز في البواسون، لي زاريت، الراس اكسيتيرا. حنا ما كناخذهمش، كناخذ غير لابو.